ايه الاغنيه اللي تحبي تسمعيها في فرح بنتك؟ عمورتي حلوه طبعا، احب اسمع. بتشوفي ايه الفرق ما بين اغاني الافراح زمان ودلوقتي؟ كلاس ليفلز، يعني الفرق ما بين زمان دلوقتي كله شكلنا اصلا، ملامحنا، تحسي ان احنا مش شبه بعض. يعني دلوقتي كل واحد واخد لاين كده وماشي فيه. زمان كان كل مصر ليها لون واحد، حتى الاغاني الشعبي كان ليها ذوق طعم. دلوقتي لا طبعا، خبط ورزع بس. اغنيه الصباح امورتي الحلوه بقت طعم وبقت عيد. بتشوفي ايه الفرق ما بين اغاني الافراح زمان ودلوقتي؟ دلوقتي للرقص، انما زمان كنت بتحسيها يعني كده حاجه كده دايما تدندنيها في اي مكان وفي اي زمان. كل بالابيض. طب بتشوفي ايه الفرق ما بين اغاني الافراح زمان ودلوقتي؟ تحس ان افراح زمان ليها كده ايه شعبيتها اكتر، صوتها اكتر مسمع، عكس دلوقتي مهرجانات. ايه الاغنيه اللي تحبي تسمعيها في فرح بنتك؟ كلمات ماجده الرومي. بتشوفي ايه الفرق ما بين اغاني الافراح زمان ودلوقتي؟ لا اغاني زمان كانت جميله، حاجه رومانسيه. زمان كان هادي شويه عن كده، دلوقتي الحاجات اللي بيعملوها اوفر قوي. كل الاغاني الحلوه اللي هي بتفرح القلب وتسعد القلب، طالما هي تبقى سعيده انا ابقى سعيده بكل الاغاني الحلوه وافرح بيكي وبيها يا رب وكل الناس. بتشوفي ايه الفرق ما بين اغاني الافراح زمان ودلوقتي؟ كتير طبعا طبعا، دلوقتي بقت اغاني كل من هب ودب وبيغني اغاني، لكن بتاعت زمان مش بتاعت زمان قوي، يعني اغاني حلوه بتحبي تسمعيها وبتستمتعي بيها وتحسي بالدنيا حلوه كده. انا بحب كل اغاني ورده بصراحه، ممكن اسمع اي اغنيه الورد. طب بتشوفي ايه الفرق ما بين اغاني الافراح زمان ودلوقتي؟ بصي اغاني الافراح زمان كانت ليها معنى، بنحب نقعد نسمعها في هدوء، لكن دلوقتي انا بخش فرح بحس بدوشه جامده وما بفهمش اي حاجه. كان على اغاني الافراح زمان ما تتعوضش طبعا، مش زي دلوقتي هبد وخبض ده والكلام ده، لا اغاني زمان حلوه زي ليلى لازمي، الاغاني الحلوه بتاع زمان دي بتحس ان انت في فرح، لكن دلوقتي لا كانك صدى، يعني حاجات بتوجع الودان يعني مش حلوه. اكيد اغاني زمان طبعا ليها معنى وكلامها ليه معنى، اغاني دلوقتي ملهاش معنى خالص، كله خبط ورزع وخلاص. لا فرق كبير قوي، فرق كبير. زمان كانت الاغاني فيها لمسه مشاعر كده رقيقه، لكن دلوقتي هيصه وطبل وزمر، انت ما تسمعيش الكلمات. امورتي الحلوه بقت حلوه، يعني قلياني سن 17 قلياني، الحاجات اللي هي البنويت اللي هي ممكن تفرح اي ام دي بتبقى حاجه مبهجه طبعا، وببقى سعيده طبعا في اليوم ده اكيد. بتشوفي ايه الفرق ما بين اغاني الافراح زمان ودلوقتي؟ لا زمان، لا انت كده انت جيتي في فرق جامد ما بين دلوقتي وزمان. لا طبعا زمان احلى، احلى بكتير. اغاني الافراح زمان كان سمير صبري وكان الناس دي كانوا بيغنوا، لكن دلوقتي بقى طبعا تامر والناس دي. صباح امورتي الحلو. ايه الفرق ما بين اغاني زمان بتاعت الافراح وما بين دلوقتي؟ لا دلوقتي يعني دلوقتي مهرجانات كده غريبه وحشه ما بتعجبنيش قوي. يعني اغاني الافراح زمان اهدى من دلوقتي، اهدى بكتير، بس انا احب اسمع لها حكيم، هو ده بتاع الافراح.